السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا غادي نكملوا لا لوا نورمال. كيف ما شفنا الحصة اللي فاتت شنو هو لا لوا نورمال، وشفنا وقتاش اون ديستريبيسيون سوي لا لوا نورمال وعلاش كتبع لا لوا نورمال. اليوم ان شاء الله غنشوفوا لا لوا نورمال سونتر ريدويت. اش كنعنيو بالسونتر ريدويت، اشنو الفرق ما بيناتها وما بين لا لوا نورمال، وشنو هما لي كاركتيرستيك ديال لا لوا نورمال سونتر ريدويت. دونك نبقاو دائما في الكاركتير اللي شفناه كمثال قبل، هو لا hauteur دي بلانت. هاد لو كاركتير دونك pour un caractère donné اللي هو la hauteur des plantes, soit il suit la loi normale, soit il suit la loi normale centre et réduite. Il suit la loi normale lorsque le variable هو x. Il suit la loi normale centre et réduite lorsque le variable هو u. Donc شنو هو لو فاريابل x وشنو هو لو فاريابل u. نرجعوا لهنايا المثال اللي شفنا قبل. شفنا بلي البورسونتاج دي بلانت، مشى واحد الفلاح كيعبر لا هوتور وشاف البورسونتاج دي بلانت. قلنا هادي شفناها قبل بلي اوتور دو لا موين لي فريكونس تيكونوا كتار، وملي كنبعدو على الموين لي فريكونس تيهبطوا. دونك هذا هو لا لوا نورمال. دابا اش كنعني بهاد الفاريابل x؟ Le variable x هي 0 cm, 2 cm, 4 cm, 5 cm, 6 cm, 8 cm et 10 cm. Donc le variable هنا هو x. Donc كنتكلموا على la fréquence de x. شنو هي la fréquence de x؟ هو لي بلانت اللي عندهم 2 cm شحال من مره تردد. لي بلانت اللي عندهم 4 cm شحال من مره تردد في لا بوبولاسيون ديال لي بلانت. دونك هذا هي لا فريكونس دو اكس، شحال من مره ترددوا هاد لي فاريابل دو اكس. في لا لوا نورمال سونتر ريدويت ما كنبقاوش نتكلموا على اكس، كيولي الفاريابل هو او. ودونك كنتكلموا على او 2. مثلا هنا 2 سنتيمتر كنحسبوا او ديال 2 سنتيمتر، او ديال 4 سنتيمتر، او ديال 5 سنتيمتر، او ديال 6 سنتيمتر، ديال 8 سنتيمتر، ديال 10 سنتيمتر. دونك عاد ما نتكلموا على الفاريابل x نتكلموا على الفاريابل u. دابا كيفاش ننتقلوا من الفاريابل x للفاريابل u؟ تنتقلوا عبر العلاقه التاليه: u est égal à xi moins m على l'écart type. كمثال بالنسبه ل 2 سنتيمتر كيفاش نحولوها ل u؟ دونك هي جوج xi جوج هو جوج موان ام، و ام قلت لكم الحصه اللي فاتت هو 5 مقسومه على ليكار تيب كيعطينا او ديال 2 سنتيمتر. او ديال 4 سنتيمتر هي اكس اي في هذه الحاله هو 4 موان 5 على ليكار تيب. او ديال 5 هي 5 موان لا موين اللي هو 5 على ليكار تيب. واش كتلاحظوا 5 موان 5 على ليكار تيب، 5 موان 5 هي 0. اذا في هذه الحاله U5 est égal à 0. U5 est égal à 0. المهم كنكملوا كنحسبوا U ديال 6، U ديال 8 و U ديال 10. لي فاريابل كيكونوا هنا x في لا لوا نورمال، هنا تيكونوا U، وهنا غنتكلموا على الفريكونس ديال U، يعني بشحال من مره تردات U ديال 2 سنتيمتر، شحال من مره تردات U ديال 4 سنتيمتر الى اخره. دونك اللي بغيت تشدوه باللي في لا لوا نورمال سونتر ريدويت الفاريابل تيكون هو او، لا لوا نورمال عادي لو فاريابل هو اكس. دونك في لا لوا نورمال قلنا لا لوا نورمال il dépend de deux paramètres هو ام و ليكار تيب، يعني لا موين و ليكار تيب، بمعنى لي فالور تيكونوا ما بين لا موين و ليكار تيب. اما بالنسبه لا لوا نورمال سونتر ريدويت تيوليو لي فالور ديبون دو 0 et 1. ديبون دو 0 et 1. كيفاش هادشي هذا كله هو؟ نرجعوا لا لوا نورمال عادي. دونك هذا راه هو هذا اللي هنايا، غير باش نفسر لكم واحد الحاجه ديال ان ام ايكار تيب. دونك 5 هو لا موين ها هو، و ليكار تيب هي لا فالور ماكسيمال هنا. دونك les valeurs غيكونوا محصورين ما بين m و ليكار تيب. les valeurs في لا لوا نورمال غيكونوا محصورين ما بين m و ليكار تيب. alors que le loi normale centre réduite عود ما نديرو m غيولي بلاصتو 0، وعود ما نديرو ليكار تيب غيولي بلاصتو 1. حيت قبل قلت لكم باللي u5
U ديال 5 كتساوي 0 حيت 5 موان 5 على ليكارت تيب راه هي 0 5 موان 5 هي 0 دونك U5 في هاد الحالة هي 0 U ديال 10 أولا ديال 0 U ديال لا فالور الأولى ولا فالور الأخرانية هي 1 دونك 1 هنا و1 هنايا بمعنى علاش عندي هنا 1 وعلاش عندي هنا 1 حيت في هاد الحالة هادي x moins 1 est égal à l'écart type x moins 1 est égal à l'écart type وبما أن u est égal à x moins m على l'écart type دونك هذا كيساوي هذا دونك u في هاد الحالة كتساوي 1 إلا خليناهم هكا دونك هنا غيكون 1 وهنا غيكون موان 1 دونك 1 موان 1 دونك اللي بغيتكم تشدو لا لوا نورمال سونتري ريدويت لي فالور كيكونوا محصورين ما بين 0 و 1 اما لا لوا نورمال عادي لي فالور تيكونوا محصورين ما بين ام و ليكارت تيب داكشي علاش نديرو في لا لوا نورمال ان ام ايكارت تيب و لا لوا نورمال سونتري ريدويت 0 1 اش كتلاحظوا باللي لي فالور في لا لوا نورمال شديناهم وقلصناهم عاد ما يكونوا محصورين ما بين ام و ليكارت تيب يعني ام تكون مجهوله تقدر تكون 30 وليكارت تيب تقدر تكون 100 ام عاوتاني تقدر تكون 5 وليكارت تيب تقدر تكون 20 دونك اش كنشدو حنا هاد لا لوا نورمال كامله هو كنشدوه ويولي كله محصور ما بين 0 و 1 لا لوا نورمال سونتري ريدويت جا باش يرد لي فالور يوليو محصور تيقلصهم باش يوليو محصورين 0 ما بين 0 و 1 في المثال حنا عندنا محصورين ما بين 0 ما بين 5 و 10 وما بين 0 و 5 هنا غيوليو محصورين ما بين 0 و 1 0 و موان 1 إضافة إلى ذلك في لا لوا نورمال لي فالور تيكونوا افيك اون اونيتي اللي هي السنتيمتر x i تتكون en centimètres donc la moyenne غيكون en centimètres و l'écart type غيكون en centimètres alors que u كتشوفوا هنا ما غيبقاش يولي en centimètres غيولي 100 unité علاش حيت هذا غيكون en centimètres وهذا غيكون en centimètres وغيمشيو بجوج وغتولي u 100 unité donc la loi normale تيكون avec unité في هذه الحاله هي السنتيمتر la loi normale centrée réduite 100 unité وكيتسمى ستاندار شنو هي ستاندار يعني 100 unité يمكن لي نابليكيه في كاع لي فاريابل يمكن لي نابليكي لا لوا نورمال سونتر ريدويت علاش حيت ما عندهمش واحد لا لونيتي بيان بريسي alors que la loi normale عادي ميمكنش لي نابليكي على بزاف د الحوايج حيت تيكون محصور لداك الكاركتير اللي قرينا به في هذه الحاله لا هوتور دي بلونت ان سنتيمتر دونك لا لوا نورمال كخلاصه لا لوا نورمال فاريابل هو اكس لا لوا نورمال سونتري ريدويت الفاريابل هو يو لا لوا نورمال العادي تيكون ديبون دو لا موين و ليكارت تيب يعني لي فالور تيكونوا محصورين ما بين ام و ليكارت تيب لا لوا نورمال سونتري ريدويت لي فالور تيكونوا محصورين ما بين 0 و 1 لا لوا نورمال العادي تيكون افيك اون unité avec unité في هذه الحاله المثال ديالنا unité هي سنتيمتر لا لوا نورمال سونتري ريدويت تيكون 100 unité وتنسميوه ستاندار حيت تنقدروا نابليكيو على بزاف ديال لي فاريابل